قضيتنا النهاردة عن شخص اتحول من بطل لمجرم. بس السؤال هنا، هل هو كان فعلا بطل؟ وخلونا نبدأ في القضية على طول. في قضيتنا النهاردة هنرجع 10 سنين لورا، يعني لسنة 2012 في مدينة سيل في مانشستر في إنجلاند. وأبطال قضيتنا النهاردة هم روبرت وباتريشيا سادون أو بوبو بات زي ما الكل كان بيناديهم وزي ما أنا هناديهم في قضية النهاردة. الاتنين دول كانوا في أواخر الستينات، والاتنين دول كانوا متجوزين من 46 سنة، اتجوزوا تحديدا سنة 1966. الاتنين كانوا عايشين في قرية اسمها تيمبرلي، وبرضو القرية دي كانت على أطراف مانشستر، يعني ما بعدوش كتير. جابوا طفلين، واحد منهم جابوه في أول سنة جواز وكان اسمه ستيفن، وبعد كده جابوا طفلة تانية سموها ليزلي سنة 1967. روبرت كان شغال مهندس في القوات البريطانية، وباتريشيا هم عموما ما حدش قال هي كانت بتشتغل ايه، بس في مصدر قال ان هي كانت بتشتغل اوقات يعني كعاملة تنظيف. فخلينا نقول ان هي اشتغلت فترة في التنظيف. الكل كان بيحب بوب وبات، كانوا كابل لطيف جدا وكان عندهم اصحاب كتير جدا، وكانوا دايما بيتجمعوا مع بعض في بيتهم بياكلوا ويلعبوا. من الاخر كانوا عيلة هادية وعادية جدا. كمان بوب وبات كانوا كويسين، يعني كانوا كويسين جدا جدا مع أطفالهم. أطفالهم كان عندهم طفولة طبيعية وجميلة جدا، كانوا بيهتموا بيهم جدا. بس مع الأسف ليزلي تم تشخيصها بمرض الصرع وهي عندها 7 سنين. بدأت تجيلها نوبات صرع شديدة جدا، وطبعا من اللحظة دي بوب وبات حولوا معظم اهتمامهم، وده الطبيعي للطفلة المريضة، يعني حولوا انتباههم لليزلي. هما ما تجاهلوش ستيفن تماما، بس يعني البنت كانت محتاجة رعاية، فطبيعي ان هما يهتموا بالبنت دي. بس هنا ستيفن كان غيران جدا من اهتمامهم بيها، ولسوء الحظ ده أثر على سلوك ستيفن جدا. بدأ يرتكب جرائم صغيرة في الأول، يسرق عجل، يسرق حاجات، اتلم على شلة مش كويسة، وكل ده وهو عنده 13 سنة. الشلة دي ما شاء الله فضل معاهم فترة طويلة جدا، بدأ يدخل في مشاكل كتير جدا، وطبعا بدأ يدخل مشاكل كتير بالأخص مع باباه، لأن مامته كانت بتسامحه على كل حاجة. بس برضو أهله الاتنين كانوا رافضين تماما إنه يتعامل مع الناس دي. واللي صدمهم أكتر إن كمان الشرطة اتدخلت في الموضوع، وإن ستيفن اتقبض عليه مرتين، وفي المرتين أهله كانوا بيخرجوه. ناس كتير من اللي كانوا عارفين ستيفن يعني شخصيا كانوا بيقولوا ان هو كويس جدا وطبعه كويس، بس هو سلوكه اللي بيعمله ده عايز يحول انتباه اهله ليه هو ويبعدهم عن ليزلي شوية. من الاخر بيعمل الحاجة الوحشة عشان هم يركزوا معاه. وفعلا في اطفال هو بس يعني شايفة انه 13 سنة، يعني هو يعني مش كبير، بس بقى في اطفال دايما بتعمل كده، بتحاول ان هي تجذب انتباهك باي طريقه. لما يلاقي اخوه مريض، بس دي مريضه صرع، يعني المرض ده هيستمر معاها يعني تقريبا طول حياتها. يعني نادر جدا لما حد بيشفى بالمرض ده، في ناس كتير شفيت الحمد لله، بس المرض بيبقى صعب جدا واي حد عارف كده. المهم ان الكل كان بيقول ان هو بيعمل كده عشان يجذب انتباههم. في سنة 1989 ستيفن كان خلاص في اوائل العشرينات، يعني كبر اهو. وقتها برضو تم اتهامه بالخداع وبالسرقة واتسجن. مش مذكور هو اتسجن قد ايه، بس في مصدر واحد قال ان هو قعد في السجن اقل من سنة وخرج تاني. ستيفن هنا لما خرج من السجن قرر قرار حلو جدا. قال ان هو خلاص بقى شخص تاني تماما، وان هو خلاص كفاية لحد كده، وان هو مش هيعمل اللي كان بيعمله، وان هو ندمان، وان هو لازم يكون حاجة كبيرة جدا. وقرر ان هو يبدأ حياته، يبدأ يغير حياته، وان هو يبدأ يعمل لمستقبله. وفعلا بدأ يعمل كده. في الوقت اللي ستيفن خرج فيه من السجن كانوا أهله أصلا نقلوا من تيمبرلي لسيل، اشتروا بيت أم بوب لأن أم بوب اتوفت، والبيت كان المفروض هيتوزع عليه هو وأخواته، فهو قرر مش عايز البيت يتباع
يروح يعني لحد غريب قرر يشتريه وينقل ويعيش فيه هو وبات، وكمان بنتهم ليزلي نقلت وعاشت معاهم. بس ستيفن قرر ان هو هيعيش في شقة لوحده برضه في مانشستر. وقدر يشتري الشقة دي ازاي بقى؟ قدر يشتريها لأنه هو فعلا كان بدأ شغل جديد هو وواحد صاحبه، عملوا مع بعض شركة استشارية، واللي كانوا هيساعدوا بيها الشركات الصغيرة ورجال أعمال اللي لسه بادئين إن هم يقدروا ياخدوا تمويل من شركات أوروبية وبريطانية، مقابل إن هم ياخدوا من الناس دي مبلغ من المال. المبلغ ده كان 300 جنيه استرليني، دي هياخدوها منهم كعمولة من أي عميل يجيلهم. والشركة بدأت فعلا تشتغل وتكسب فلوس كتير جدا، وبعد سنتين بس الشركة قيمتها بقت تساوي 5 مليون جنيه استرليني. يعني انتوا متخيلين ده رقم كبير جدا في وقت قصير جدا. فكان واضح للكل ان ستيفن قدر فعلا يغير حياته، بدأ يهتم بنفسه، بدأ يشتري عربيات غالية جدا، بدأ يطلع رحلات يعني كتير جدا ويصرف فلوس كتير جدا ويقعد في فنادق غالية. وطبعا بوب وبات كانوا فرحانين بابنهم جدا، فخورين بالإنجاز اللي هو قدر يعمله، يعني يرميه السجن لكل ده. طبعا دي حاجة كبيرة جدا. حياة ستيفن اتحولت للأحسن أكتر، لأن تقريبا كمان وهو عنده 30 سنة سنة 1996 قابل بنت، والبنت دي أول ما شافها عرف خلاص إن هي دي البنت اللي هيتجوزها وهتبقى أم ولاده. هما اتقابلوا في نايت كلاب وبدأوا يتواعدوا، وبعدها قرروا يعيشوا سوا ونقلوا مع بعض لمكان يعني في شمال شرق إنجلترا. عاشوا بقى في هناك، وبعد كده جابوا تقريبا 3 أطفال. أنا ما شفتش أي حاجة تقول إن هما اتجوزوا، أنا كل اللي شايفاه إن هما الاتنين عايشين مع بعض بس. هي دي حاجة ممكن تكون يعني عادية عندهم، بس أنا ما شفتش من أي مصدر حاجة تقول إن هما كانوا متجوزين. هما جابوا 3 أطفال. بعدها كل حاجة اتغيرت بالنسبة للعيلة دي، لأن في أوائل الألفينات باب بيت ستيفن حد خبط عليه. مراته، أنا ماليش دعوة هي إيه، أنا هقول مراته فتحت الباب وقالت إن ستيفن مش موجود، واللي كانوا بيسألوا عليه كانوا الشرطة راحوا دوروا طبعا واستنوه واتكلموا معاه. وبدأوا قالوا له إن في تحقيق بدأ في الشركة بتاعتكم، واكتشفوا إن الشركة كلها على بعضها مجرد خدعة كبيرة. اتضح إن ستيفن كان بياخد الفلوس من الشركات الصغيرة دي ومن رجال الأعمال الصغيرين اللي لسه بادئين، وبعدها ما بيعملش أي حاجة. كان بيفضل يوعدهم إنه هيساعدهم، إنه هيجيب لهم تمويل، إنه هيديهم قرض، وهو ما بيعملش حاجة وأصلا ولا يعرف حد أصلا عشان يوصلهم بيه. وطبعا لما كل ده اتضح اتقبض عليه، تم اتهامه بالتزوير والخداع في شهر 3 سنة 2000، واتحكم عليه ب12 شهر سجن بس. وبصراحة أنا شايفة إن دي حاجة قليلة، يعني سنة. المهم إن هو قضى السنة دي وخرج. بس طبعا ستيفن هنا خرج محلتوش ولا حاجة، لا شركة ولا فلوس ولا وظيفة ولا عربيات ولا كل الحياة ولا الرفاهية اللي هو كان عايش فيها دي خالص. حياته اتحولت تماما، ما بقاش حيلته حاجة. كمان الناس ما بقتش واثقة فيه، ما حدش كان راضي يشغله، وهو عنده عيلة فيه 3 أطفال المفروض إن هو يأكلهم، فهو ما كانش عارف يعمل إيه. فضل يدور على شغل، في النهاية لقى شغل. بس أنا بقى معرفش إيه اللي كان بيحصل، محدش يعرف إيه اللي كان بيحصل. ستيفن كان ممكن يشتغل يوم يومين 3، اليوم الرابع لأ من الشغل، يا إما بيروح يقول إن الشغل مش عاجبه، لأ مش هشتغل. بس ستيفن كان بيترفض فعليا ليه ولا ليه بيسيب الكذا شغل ده محدش يعرف، بس هو كان عمال ينقل من شغل لشغل، عمره ما ثبت في مكان واحد. طبعا نفسيته هنا كانت يعني متدمرة. واحد اتنقل من حياة الرفاهية اللي كان فيها دي لأنه يبقى معهوش أي حاجة، ما عندوش ولا جنيه. يعني كل اللي هو بيعمله ده هو طبعا متضايق، لأن كمان كل حاجة عمالة تحصل له برضو غلطات منه هو. فهو زي ما تقولوا مثلا كان بيحاسب نفسه، أو مثلا بيقول إن هو بيحاسب نفسه، لأن الكلام ده جاي من المفروض من مراته. في اللحظة دي حياة ستيفن وأهله كانت سيئة جدا، وكمان اتحولت للأسوأ، لأن هم فجأة خسروا شخص مهم جدا في حياتهم. كان يوم 7/9 سنة 2008
اليوم ده بوب وبات صحيوا فطروا، بس لاحظوا إن بنتهم ليزلي ما نزلتش تفطر وما خرجتش من أوضتها. فبات طلعت هي تشوفها لسه نايمة ليه لحد دلوقتي وتصحيها عشان تفطر، بس لما دخلت أوضتها عشان تصحيها عرفت إن ليزلي ميتة. اتضح إن ليزلي جات لها نوبة صرع شديدة وماتت وهي نايمة. فيعني أنا عايزة أقول لكم العيلة كلها كانت متدمرة. أولا ليزلي كان عندها 40 سنة بس، كمان ليزلي كانت أم الطفل ده كان اسمه دانيال، وكان عنده صعوبة في الكلام وفي التعلم، يعني كان بيتكلم بصعوبة، يعني ما بيعرفش يتكلم كويس. كان عنده صعوبة في التعلم. كان عنده 12 سنة بس لما أمه ماتت، وفجأة هو كمان بقى من غير أم. فطبعا العيلة كلها كانت متحطمة. وهنا بوب وبات خدوا قرار حلو جدا، قالوا ان هما اللي هيعتنوا بدانيال. في ناس كتيرة فضلت تنصحهم ان هما لازم يودوه لدار رعاية متخصصين، بس هما قالوا لأ، ان هما اللي هيعتنوا بيه، وفعلا ده اللي حصل. بس هما اقتنعوا في النهاية ان هما يجيبوا حد اللي هو يحاول يعلمه، يحاول يرعاه، بيجي ياخد دانيال بيعيش معاه 3 أيام في الأسبوع، وال3 أيام التانيين بيرجع يعيش مع جده وجدته عادي جدا. دلوقتي بوب وبات مش بس بيعتنوا بدانيال، لا كمان بيعتنوا بستيفن ابنهم، اللي طبعا كانت حالته المادية سيئة جدا وبدأ يطلب منهم فلوس كتير جدا، وهما مفيش ولا مرة رفضوا وما ترددوش نهائي في ان هما يساعدوه، وساعدوه كتير. ادوله فلوس عشان يدفع عربون للبيت اللي هو عايش فيه، كمان ادوله مبلغ كبير أكتر من 20,000 جنيه استرليني عشان يقدر يعيش عيلته ويقدر يقف على رجله مرة تانية. وفي ليلة في شهر 3 في سنة 2012 ستيفن قرر ان هو يحاول يعني يقدم حاجة لعيلته يشكرهم على اللي هم بيعملوه معاه. فعزمهم ان هم يخرجوا يتعشوا بره، وقرر انه هيعيشهم يعني في مطعم فاخر، وراح أجر عربية وراح لحد بيتهم وخدهم، وكمان أخد دانيال معاهم. وستيفن ساق في اتجاه المطعم، بس مع الأسف العيلة عمرها ما وصلت لهناك. ستيفن وهو سايق بدأ يجيله ألم شديد جدا في صدره، زي ما تكون هتجيله نوبة قلبية أو يعني هيحصل له حاجة هو مش فاهم. ففقد السيطرة على العربية، والعربية خرجت عن الطريق ووقعت في ممر مائي. أنا هقول ممر مائي لأنه ليه مسميات كتير في كل الدول العربية، بس عموما ممر مائي. فالعربية بدأت تغرق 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 بكل العيلة كلها محبوسة جواها ومش عارفين يخرجوا. بس وناس بقى واقفة بتتفرج وكده، والناس دي شافت الحادثة وهي بتحصل فاتصلوا على طول بالطوارئ. بس لحسن الحظ قبل ما الطوارئ تيجي ستيفن قدر إنه هو يحرر نفسه بسرعة وخرج، وبعدها بدأ يعني يطلع فوق العربية ويضرب الشباك اللي هو اللي في السقف عشان يحاول يطلعهم منه. تمام. وبعد كده ما قدرش إن هو يكسره، فنزل المية وقدر إن هو يخرج دانيال من العربية، وخرجه فعلا ورجع بعدها تاني عشان يخرج باقي أهله، وطلع باباه بوب فعلا من العربية. وفي الوقت ده الشرطة والطوارئ كانوا وصلوا، وفريق الإنقاذ هنا نزل كسر الإزاز وسحبوا بات وطلعوها، بس مع الأسف بات كانت فاقدة الوعي ومش بتتنفس نهائي. فهنا عملوا لها CPR. رجعت تتنفس تاني، بس حالتها كانت سيئة جدا وراحوا أخدوها على المستشفى على طول. البوليس طبعا في الوقت ده كان بيستجوب باقي العيلة عايز يعرف ايه اللي حصل خلى العربية تنزل في المية. ستيفن هنا شرح له اللي حصل، وانه حس بألم في صدره وهو اللي فقد السيطرة على العربية. وهو بيحكي الكلام للشرطي بدأ يحس بالألم تاني، ووقع على الأرض من كتر الألم وأغمى عليه، وأخدوه هو كمان للمستشفى، عملوا له أشعة وعملوا له تحاليل لأن هما كانوا شاكين إن هو ممكن يكون عنده مشكلة في القلب. بات حالتها كانت صعبة جدا، بس الحمد لله اتحسنت مع الوقت. وفي الوقت ده ستيفن بقى بطل العيلة وبطل لناس كتير جدا، كل الناس كانت فخورة بيه، شجاعته ان هو قدر يخرج 2 من اهله وينقذهم.
يعني كمان الإعلام اهتم بالموضوع جدا، بدأوا يكتبوا عنه في الجرايد. كمان الBBC للأخبار عملوا معاه مقابلة بعد يومين بس من الحادثة. الكل بقى بيتكلم عن بطولة ستيفن في كل مكان، وطبعا هو كان فرحان جدا، وأي شخص مكانه هيبقى فرحان بالموضوع ده. بس ما عداش وقت طويل على العيلة دي وهي مبسوطة، لأن بعد 3 شهور بس من الحادثة دي، في يوم 6/7/2012 في حد خبط على باب بيت بوب وبات، واللي كان دانيال، والشخص اللي هو بيرعاه مرجعه لبيته. زي ما قلت لكم هو كان بيروح يقعد مع شخص يرعاه كام يوم ويرجع. عادة بقى دانيال لما كان بيرجع لبيت كانت بتبقى دايما واقفة على الشباك مستنياه، وبوب بيبقى واقف بره على الطريق، واقف عمال يبص يمين وشمال مستنيه. كانوا بيحبوه جدا وما كانوش اصلا حابين فكرة ان هو يسيبهم ال3 ايام دول. بس المرة دي لما دانيال جه، الغريب ان مفيش حد كان مستنيه، فنزل هو والشخص اللي معاه، فضلوا يخبطوا على الباب بس محدش رد عليهم. فالشخص ده فضل خلى دانيال يقف مكانه، وفضل هو يلف حوالين البيت يمكن يقدر يلاقيهم أو يقدر يشوف حد من الشباك أو حاجة زي كده. وهو ده فعلا اللي حصل. الشخص ده لما بص من الشباك شاف بوب قاعد على الكنبة في الصالة ما بيتحركش، وواضح ان هو ماسك سلاح، هي بندقية، يعني بندقية كبيرة شوية، وبوب مش بيتحرك. فهو فهم على طول ان واضح ان بوب كده ميت. الراجل على طول اتصل بالشرطة، والشرطة وصلت لمسرح الجريمة. وأول ما وصلوا لمسرح الجريمة اكتشفوا إن مش بس بوب اللي مات، لأ كمان مراته بات. هما الاتنين ميتين. بات لقوها مرمية على الأرض في مدخل البيت، وكان واضح جدا ماتت ازاي، لأن كان في طلقة في راسها. لقوا بوب على الكنبة، وهو كمان كان عنده جرح رصاصة بس في صدره، وكان ماسك البندقية كانت محطوطة يعني على رجله. فالشرطة هنا اتأكدت إن ده فعلا سلاح الجريمة لأنه كان مع بوب. أول نظرة للشرطة لما دخلت للمكان فهمت إن بوب قتل بات وبعدها قتل نفسه. كمان شكوا إن ممكن بوب وبات كانوا هما الاتنين متفقين مع بعض، لأن هما عدوا بحاجات وحشة كتير جدا في حياتهم. أولها خسارة بنتهم ليزلي، وبعديها كمان الحادثة بتاعة العربية، وطبعا إن هما شافوا الموت بعينيهم، ودي حاجة صعبة جدا. فحطوا احتمال كبير إن الاتنين كانوا بيعانوا جدا وكانوا مكتئبين، فالاتنين هنا قرروا إن هما يعني زي ينتحروا انتحار جماعي يعني. بس ده يعني هما اللي الشرطة فكروا فيه. طبعا بعد ما لقوا بوب وبات، الشرطة بدأت تبلغ أهلهم، واللي كان أولهم ابنهم ستيفن. بعتوله ضابط، والضابط هناك قاله الخبر. الشرطة هنا جابت خبير في علم الأمراض وخبير في الأسلحة، وأخدوا الاتنين لمسرح الجريمة، عايزين يتأكدوا هل الأدلة فعلا بتأكد النظرية اللي في دماغهم ولا لأ. وطبعا بقى مع فريق التحقيق الجنائي. فالصدمة هنا إن هما لما فحصوا المكان قالوا إن هما مش مصدقين ولو للحظة واحدة بس إن ده انتحار. أولا بوب أكدوا إن هو عشان يتصاب بالطريقة دي لازم البندقية دي تكون بعيدة عنه على الأقل ب1.5 متر، فكده بوب مستحيل يكون هو اللي عمل كده في نفسه. وكمان قالوا إن لو هو اللي أطلق كان السلاح هيرتد وهيطير ويروح للجنب التاني من الأوضة، فمستحيل يكون بوب أصلا كده أطلق على نفسه. كمان لما فحصوا البندقية طلع إن هي اتضرب منها رصاصة واحدة بس، واحنا عارفين إن في طلقتين اتضربوا. فكده الشرطة شكت إن في سلاح تاني، قلبت البيت كله ما قدروش يلاقوا سلاح تاني. فمعنى كده إن كده في شخص تالت ارتكب الجريمة وأخد السلاح معاه. بس ليه؟ مين ممكن يكون عايز يعمل فيهم كده؟ ايه الدافع؟ بدأوا التحقيق وبدأوا يحاولوا يعرفوا الدافع ده، وبدأوا هنا يستجوبوا كل الناس اللي كانوا يعرفوا بوب وبات أصحابهم، جيرانهم، أهلهم، أي حد ليه صلة بيهم. كمان راحوا استجوبوا الدكاترة اللي كانوا بيعالجوهم، عايزين يعرفوا تاريخهم المرضي، وفي نفس الوقت عندهم أمل إن هم ممكن يكونوا أي حد بيروح عند الدكتور ممكن يتكلم معاه شوية إن هم يكونوا قالوا حاجة اتكلموا أو كده. ولما راحوا الدكتور بوب
اكتشفوا صدمة، اكتشفوا معلومات مهمة جدا. اتضح ان بوب كان عنده دكتوره في الايام اللي قبل الجريمة، وقال لدكتوره انه شاكك ان ابنه ستيفن حاول يقتله. قال الدكتور انه كل ما بيفتكر الحادثة بتاعة العربية وبيراجع الموضوع في دماغه بيشك اكتر ان دي ما كانتش حادثة عادية، وان ابنه ستيفن هو اللي دبر كل ده عشان يقتلهم. والسبب اللي خلى بوب يبدأ يشك في الحاجات دي، قال ان هو راح لبيت ابنه ستيفن قبلها بكام يوم، وشاف على الكمبيوتر بتاعه ملف كامل وثائقي بيتكلم عن ازاي تخرج، يعني تقدر تخرج نفسك من عربية بتغرق. وبوب اول ما شاف الملف ده فهم ان في حاجة غريبة، وحس ان هي مستحيل تكون صدفة ان هو يبقى لسه شايف ملف زي ده وبعدها على طول الحادثة تحصل بالطريقة دي. فبوب رجع يفتكر اللي حصل، وافتكر ان ستيفن وقتها خرج من العربية بسرعة جدا قبل حتى العربية ما تبدأ تغوص في المية، خرج بسرعة بطريقة غريبة. وكمان المفروض ان هو كان عنده ألم في صدره. فبوب هنا فهم وتأكد ان كده هو كان شايف الملف الوثائقي ده قبل الحادثة ما تحصل، فمعنى كده انه فعلا هو اللي مدبر للحادثة، وانه اتدرب ازاي يقدر يخرج من العربية. طبعا الشرطة اول ما سمعوا الكلام ده شكوا جدا في ستيفن اللي كان عنده وقتها 64 سنة تقريبا. بدأوا يصدقوا ان هو ممكن يكون هو فعلا اللي قتل اهله. كمان احتمال كبير جدا ان دي تكون المحاولة التانية ليه، وتكون حادثة العربية فعلا كان المقصود منها قتل اهله، وانه لما ما قدرش ينفذها راح ونفذ الجريمة اللي حصلت بنفسه. طبعا دلوقتي بسبب شكهم ده البوليس راحوا على طول قبضوا على ستيفن، بس كان عندهم مشكلة كبيرة جدا طبعا ان هم ما عندهمش اي دليل، وفي نفس الوقت هو عنده سوابق، بس سوابق كلها سرقة، فهم ما عندهمش حاجة. هم جابوه من بيته وبدأوا يستجوبوه، بس في نفس الوقت حاولوا يلاقوا دليل ضده. اولا حاولوا يعرفوا وقت وفاة بوب وبات بالتحديد، لان طبعا زي ما قلت لكم دانيال كان بيمشي قبليها ب3 ايام، وهم لما لقوا الجثث كان واضح ان هم ميتين من فترة، بس فترة قد ايه مش قادرين يحددوا، فكان لازم يحددوا هم ماتوا امتى. فالشرطة هنا عملت ايه؟ بدأوا يسألوا كل الجيران اللي حواليهم عن روتين بوب وبات اليومي بيعملوا ايه، وعرفوا ان بوب عنده روتين ان هو كل يوم 4 بالليل بيخرج صناديق الزبالة بره، عشان الراجل اللي بيجي ياخد الزبالة عامل القمامة عموما يجي تاني يوم ياخد الصندوق ويمشي. بوب ما عملش كده يوم الأربع. كمان بات كان عندها روتين ان هي يوميا كل يوم كانت بتاخد الغسيل وتطلع تنشره في الحديقة بره، واول ما الغسيل ينشف كانت بتطلع تاخده وتحط غيره. وقالوا ان هي في يوم الاربع 4/7/2012 طلعت نشرت الغسيل بس ما رجعتش تاخده، يعني هي كده نشرته وما رجعتش تاخده لما نشف. فكده دي حاجة تانية بتقول ان احنا كده احنا في يوم الاربع. كمان الشرطة قدرت تلاقي صور كاميرات مراقبة لبوب وهو بيشتري غدا ليه هو وبات من محل سمك حوالي الساعة 12 الظهر. كمان سجلات الهاتف جابت ان بوب رد على مكالمة الساعة 12:20 اليوم ده، بس في مكالمة جت الساعة 4:21 محدش رد، وواضح لان هم في الوقت ده كانوا خلاص اتوفوا. وهنا الشرطة حددت ان هم اتقتلوا يوم الاربع 4/7/2012 ما بين الساعة 12:30 الظهر والساعة 24، يعني قبل ما يلاقوهم بيومين، هم لقوهم يوم 6. ستيفن في الوقت ده كان بينكر تماما ان ليه اي علاقة بموت اهله، اي سؤال بيتسأله كان بيقول نو كومنت. طبعا محدش يعني من الشرطة كان مصدقه اصلا، لان هما لما فتشوا بيت بوب وبات اكتشفوا حاجة مهمة جدا. الاتنين لما ليزلي بنتهم ماتت غيروا وصيتهم وخلوه تقريبا هو المستفيد الوحيد من الوصية، كان هياخد البيت وكمان حوالي 230 ألف جنيه استرليني. وطبعا
ده رقم كبير جدا، وطبعا هو في الوقت ده ما كانش معاه اي حاجة من ساعة ما خرج من السجن زي ما قلت لكم. فواضح جدا ان ده دافع كبير، وان هو ما قدرش ان هو يستنى موت اهله بالطريقة الطبيعية، وقرر ان هو يقوم بالمهمة دي. يعني دي كانت نظرية الشرطة. المحققين هنا سألوه كنت فين وقت الجريمة؟ قال ان الاسبوع ده طلع في رحلة مع عيلته، هم اصلا عايشين في سام دي والمنطقة، وهو بين المنطقة دي بينها وبين بيت اهله 2.5 ساعة بالعربية. فهو قال ان هو وعيلته راحوا الرحلة دي يوم الاثنين، بس هو ما فضلش معاهم ورجع يوم الاربع الصبح لان هو كان عنده مقابلة شغل. رجع البيت وكان تعبان جدا من السفر، فنام شوية وصحي اتخض لقى الساعة 10، فهو كده اتأخر، لبس ونزل بسرعة. جه يركب العربية ما اشتغلتش. ليه بقى؟ كان في مشكلة في الكهرباء في الحي كله، وكانوا مبلغين كل الشقق ان هم لازم يفصلوا الكهرباء بتاعتهم في الوقت ده. بس واضح ان ستيفن نسي يركن العربية بره ودخلها الجراج، فكده الجراج مش هيفتح عشان مفيش كهرباء، فكده العربية بتاعته اتقفل عليها جوه. فهو قال للشرطة ان الحل الوحيد اللي كان قدامه ان هو يجري ويوصل لمكان المقابلة عشان هو عايز يشتغل. فهو فعلا ده اللي عمله، جري وراح وعمل المقابلة، وبعدها قال ان هو سحب فلوس من مكان قريب من مكان مكتب التوظيف ده، وبعدها رجع على طول البيت، نام وفضل في البيت لوحده طول فترة الظهر. وقال ان الكهرباء رجعت، ولما رجعت قرر ان هو يخرج يروح لسوبر ماركت قريب يشتري حاجات، ورجع تاني. وبعدها بالليل راح ساق ورجع يكمل الرحلة مع عيلته. قال انه ما قربش من بيت عيلته نهائي. هو رجع يكمل الرحلة مع عيلته اللي هم مراته واطفاله، انما هو ما قربش من بيت اهله هو نهائي. بس طبعا البوليس بدأ يحاول يتأكد من كلامه. الأول شاف سجلات الهاتف ولقوا إن موبايله كان في بيته طول اليوم، وطبعا جدا ممكن يكون هو قاصد إن هو يسيبه هناك عشان لو هو ناوي يعني يرتكب جريمة، لا عشان لما البوليس يتأكد من الموضوع ده. طبعا البوليس برضو فضل يدور وراه تاني، وكل ما كانوا بيدوروا أكتر كل ما كانوا بيتأكدوا أكتر إن ستيفن ملوش أي علاقة بالجريمة، وإن الكلام اللي بيحكيه لهم صح. كمان شافوا كاميرات المراقبة في مكان الرحلة، وطلع فعلا ساب عيلته واتحرك يوم الأربع الصبح. كمان راحوا كلموا الموظفين اللي عملوا المقابلة معاه، وقالوا إن ستيفن فعلا جه وكان موجود اليوم ده، وصل حوالي الساعة 10 الصبح. وكمان كاميرات المراقبة اللي في مكتب التوظيف أكدت الكلام ده. فواضح جدا إن هو عنده حجة غياب، بس واضح أكتر إن هو عنده حجة غياب اليوم الأربع الصبح، وهم محددين وقت الجريمة زي ما قلت لكم ما بين 12:30 و4 وتلت. هو في الوقت ده قال إنه رجع البيت نام، فهو ما عندوش حجة غياب لوقت الجريمة نفسه. فممكن جدا يكون خلص المقابلة وراح لبيت أهله، بس كلنا عارفين إن هو ما كانش معاه عربية. فالشرطة هنا عايزة تعرف لو راح إزاي. الشرطة هنا اكتشفت حاجة مهمة جدا، هي ان هو اقنعهم ان هو معهوش عربية. عربيته فعلا كان مقفول عليها، هو ما كدبش بكده، بس هو كان معاه عربية. الشرطة هنا شافت كاميرات المراقبة اللي بره على الطريق من مكتب التوظيف، وشافت ان في عربية مركونة بعيد، والعربية دي اتركنت يعني بعد ما شافوها مركونة في الوقت اللي هو كان فيه جوه مكتب التوظيف، بس مركونة يعني ركنة غريبة. بعدها شافوا ستيفن خرج وفضل ماشي ولحد ما وصل ناحية العربية اللي مركونة دي، وبعدها العربية دي اتحركت. بس هل هو اللي ساقها؟ هي كده الشرطة اتأكدت ان معاها عربية، بس هم عايزين يتأكدوا ان فعلا يثبتوا ان هو اللي كان سايقها. الصور بتاعت كاميرات المراقبة دي كانت وحشة جدا وما كانوش قادرين يستخدموها، بس بعدها قدروا لحسن الحظ ان هم يلاقوا صور كاميرات مراقبة تاني للعربية وهي واقفة. ازاي بقى؟ في اتوبيس عدى من جنبها، والاتوبيسات فيها كاميرات، فالبوليس فضل يدور على الاتوبيس المعين ده لحد ما لقاه، وقدروا فعلا ان هم يجيبوا منه صور كاميرات مراقبة، وقدروا ان هم ياخدوا صورة واضحة للعربية، بس ما قدروش ان هم ياخدوا صور لارقام لوحة العربية.
برضو الصور ما كانتش واضحة للدرجة دي، بس هم عرفوا ان هي عربية BMW وانه لونها ازرق، ودلوقتي هم عايزين يثبتوا ان هي تخص ستيفن. اولا العربية فعلا ما كانتش ملكه، مش متسجلة باسمه، مش عربيته، ففكروا هنا ان هو ممكن يكون يا مأجرها يا مستلفها من حد. فهنا الشرطة بدأوا يستجوبوا الأشخاص اللي حوالين ستيفن، أهله، أصحابه، كذا حد، عايزين يعرفوا العربية دي ملك لمين، إذا كانت أصلا ملك لحد فيهم أساسا أو لأ. في النهاية وصلوا لأخو مرات ستيفن اللي كان عايش قريب منهم جدا وكان عنده عربية نفس اللون والموديل. البوليس على طول راح استجوبه، وهو قال للشرطة إن يوم الأربع الصبح ستيفن راح استلف منه العربية وقال له إنه عايزها لأن عنده مقابلة شغل ومتأخر، وده كان الدليل الأكيد إن ستيفن فعلا كذب على الشرطة وإن هو اللي كان سايق العربية دي. طبعا الشرطة هنا فهمت إنه كذب عشان يفكروا إن هو ما كانش معاه عربية، فبكده مش هيقدر يسافر 2.5 ساعة لحد بيت أهله عشان يرتكب الجريمة. بس برغم كذبه ده برضو مفيش دليل حاسم وحقيقي إن هو فعلا اللي ارتكب الجريمة دي. الشرطة هنا بدأوا يدوروا على العربية في كاميرات المراقبة وفي الرادار طول الطريق من بيته لحد بيت أهله، وفعلا لقوا صورة العربية في شارع في سيل اسمه مانا، والشارع ده قريب جدا من بيت بوب وبات، وده كان الساعة 1:35. بعد 20 دقيقة يعني الساعة 1:59 بالظبط العربية ظهرت تاني في كاميرا تانية جنب بيتهم بقى على طول، جنب بيت بوب وبات على طول، وكانت ماشية في اتجاه معاكس. بعد كام دقيقة يعني الساعة 2:03 العربية رجعت تاني لشارع مانا وبرضو كانت ماشية في الاتجاه المعاكس. فلو ده كان ستيفن فكده هو وصل سيل بعد الساعة 1:30 بشوية، وبعدها دخل بيت أهله ارتكب الجريمة، وبعدها خرج ومشي الساعة 2 وشوية. هنا البوليس قدر يثبت إن العربية كانت موجودة قريب جدا من بيت بوب وبات وقت الجريمة، فهم هنا عايزين يثبتوا إن ستيفن برضو هو اللي كان في العربية، بس هنا ما كانش فيه إثبات، فهم حاولوا يجيبوا دليل بطريقة تانية. قرروا يرجعوا لمكان حادثة العربية لو فاكرين، بدأوا يسألوا الناس من الناس اللي كانت واقفة بتتفرج، الناس اللي شافت الحادثة، عايزين يعرفوا لو كانوا شافوا حاجة غريبة، عرفوا حاجة في حاجة غلط، وكمان كلموا البنت اللي اتصلت بيهم ساعتها أصلا وجابتهم، سألوها لو شافت حاجة غريبة، وقالت لهم إن العربية كانت ماشية بسرعة جدا قبل ما تقع جوه المية، وقالوا قالت يعني إنها كانت سريعة لدرجة إن هي حست إن حد سارق العربية دي وبيحاول يهرب بيها. بس طبعا ممكن الكلام ده يتبرر ان ستيفن كان عنده ألم في صدره فما كانش متحكم في العربية، فده السبب. بس الحاجة الغريبة بقى اللي اتقالت ان ستيفن خرج بسرعة جدا من العربية. ازاي بقى؟ الشرطة هنا اكتشفت ان ستيفن كان واخد معاه سكينة وكان واخد معاه حاجة عشان يقدر يكسر بيها الإزاز، قطع حزام الأمام بتاعه بالسكينة وبالحاجة التقيلة اللي كان واخدها معاه عشان يكسر الإزاز دي، كسر الإزاز خرج عشان هو يهرب، استخدمهم عشان هو يهرب، بس لما نزل عشان ينقذ أهله ما استخدمش أي حاجة منهم عشان يخرجهم. كمان الشرطة اتكلمت مع الاتنين دول كانوا موجودين في اليوم ده، الاتنين دول شهدوا ان ستيفن لما خرج من العربية طلع فوق سطح العربية عشان يحاول يكسر الإزاز اللي قلت لكم بتاع الروف الفوق اللي في سطح العربية عشان يطلعهم. فهنا هو بيغرق العربية أكتر لأنه تقله كله عليها، فالاتنين دول زعقوا له بسرعة وقالوا له ينزل، لأن انزل انت كده بتغرقهم أكتر، انزل مش هتعرف تكسر الإزاز كده العربية بتغرق أكتر. فهو لما حس إن في حد واخد باله راح نزل وبدأ نزل فعلا بقى ساعتها وحاول ينقذ عيلته. أنا قلت لكم إن بعد ما أنقذ عيلته وقع على الأرض من الألم اللي في صدره وراح للمستشفى، وهناك الدكاترة كشفوا عليه وعملوا له تحاليل زي ما قلت لكم، كانوا شاكين إن في حاجة في قلبه. النتائج بقى دي ظهرت واتضح إنه سليم تماما، ما عندوش أي حاجة، وواضح جدا إن هو كان بيمثل عشان يدي سبب ليه الحادثة أصلا حصلت. كمان العربية اللي عمل بيها الحادثة دي زي ما قلت لكم كانت عربية متأجرة،
فراحوا اتكلموا اللي مع الشركة اللي هو أجر منها، فقالوا الناس هناك قالوا لهم ان هو الصراحة أجر عربيتين مش عربية واحدة، بس في عربية من العربيتين دول هو قال ان هو عايز عربية يكون متأمن عليها تأمين كامل، والعربية التانية ما طلبش حاجة زي كده ليها. واتضح ان العربية اللي طلب ان يبقى عليها تأمين كامل، وانتوا طبعا فاهمين ليه، وطبعا عارفين انها العربية اللي عمل بيها الحادثة، لان هو كان عارف وواثق ان هي هتعمل حادثة، وعشان كده طلب كده. طبعا لما نجوا من الحادثة بدأ يعيش دور البطل زي ما قلت لكم، واستمتع بالموضوع جدا. وفي يوم 12/7/2012 بعد 8 أيام بس من موت بوب وبات، تم اتهام ستيفن رسميا بمحاولة القتل الأولانية اللي حصلت في الحادثة وبالقتل. طبعا هنا هو فضل ينكر كل حاجة، بس فضل مسجون في انتظار المحاكمة. البوليس برضو فضل يجمع أدلة عشان محدش يقدر في المحاكمة بتاعته ان هو يطلعه بريء او يعني يغير في الحقائق بأي طريقة. فهم هنا بدأوا يستجوبوا اي حد يعرفه، اي حد اتعامل معاه، اي حد اتكلم معاه، واكتشفوا حاجات غريبة جدا. اتكلموا مع واحدة، الواحدة دي كانت صاحبة بار، وصاحبة البار دي هو دايما كان بيروح البار ده وكان دايما بيروح عندها. قالت ان قبل اهله ما يتوفوا بكام اسبوع اتكلمت مع ستيفن على ان هي ناوية تبيع البار بتاعها ده، وقالت ان ستيفن كان مهتم جدا بانه يشتريه، وكمان كان حدد معاها ميعاد، وقعدوا يتناقشوا على السعر، واداها احساس ان هو معاه فلوس. بس طبعا انا وانتوا عارفين ان هو ما كانش معاه اي حاجة، هو معهوش فلوس اساسا، فليه رايح يتفق ان هو هيشتري حاجة وبيديها ميعاد؟ وكمان الشرطة شكوا، فراحوا اتأكدوا من حسابه البنكي، لقوا فيه 5 جنيه استرليني. انتوا متوقعين يعني الموقف، ما هو ما حيتوش حاجة. فمعنى كده ان هو كان فاهم انه هو جاي له فلوس قريب، لان هو هياخد الفلوس بعد ما اهله يتوفوا. كمان هنا الشرطة حاولوا يربطوه بسلاح الجريمة. هما ما كانوش عارفين سلاح الجريمة ده جه ازاي، لان هو مش ملك البوب ولا بات، فكانوا عايزين يربطوه بيه. فبدأوا يدوروا ورا السلاح، عايزين يعرفوا السلاح ده جه منين. اتضح ان السلاح ده اتسرق في عملية سرقة لبيت، البيت ده كان في قرية اسمها كروك، والقرية دي مش بعيدة خالص عن مكان سكن ستيفن. واتضح ان اللي سرقها اصلا كان زميل ستيفن، وان ستيفن اشتراها منه قبل الجريمة بوقت قليل جدا. كمان فاكرين حاجة تانية؟ فاكرين لما قلت لكم ان موبايله فضل في البيت طول اليوم، وان دي الشرطة كانت شايفة انها هتكون مشكلة كبيرة جدا ليهم في المحاكمة، لان دفاعه ممكن يقول ان موبايله كان موجود في البيت طول اليوم، فكده هو ما مشيش من البيت. تمام. كمان موبايله لما كان بقى في البيت جات له مكالمات كتيرة جدا، ما ردش على ولا واحدة منهم، بس في مكالمة واحدة بس ترد عليها. وهم فضلوا يدوروا عايزين يتأكدوا هل فعلا بقى ساب موبايله مع حد، ولا مين اللي رد على التليفون. وفعلا اتضح ان في شخص قريب مراته برضو عايش قريب جدا منهم، هو اللي رد على المكالمة دي، وكانت شركة ستيفن كان طالب منها قرض، وقريبه ده رد وقال ان ستيفن مش موجود دلوقتي، فمعلش لما يجي هخليه يكلمكم. فالشرطة راحت جابت تسجيل المكالمة ده من شركة الهاتف، وبكده اثبتوا ان الموبايل ما كانش مع ستيفن اساسا. محاكمة ستيفن بدأت في شهر 12/2013. في المحاكمة غير قصته خالص، وقال ان هو كان موجود في سيل في يوم الجريمة، بس ما كانش جاي يشوف اهله ولا قرب من بيت عيلة اهله، هو كان جاي يبيع مخدرات، وما كانش يعرف ما يقدرش يقول للشرطة بكده يعني في التحقيق، فعشان كده ما كانش بيتكلم. طبعا ما حدش صدقه، لان في النهاية اتحكم عليه بالسجن مدى الحياة مع قابلية اطلاق السراح بعد 40 سنة، يعني سنة 2053، وده أصلا لو طلع أصلا من السجن. وبكده أنا خلصت قضية النهاردة. قضية النهاردة فعلا كانت تزعل جدا إن أب يعمل كده في أهله عشان الفلوس، دي حاجة صعبة جدا. كمان دانيال اللي فضل لوحده، يعني ما بقاش ليه حد، هو ما كانش ليه غير جده وجدته، هما الشخصين الوحيدين تقريبا اللي بيحبوه. ودلوقتي هو فضل لوحده بسبب يعني شخص مريض زي ستيفن. أتمنى تقولوا لي رأيكم في القضية، وأتمنى لو عجبتكم القضية تعملوا لي لايك، وأشوفكم في قضية جديدة. سلام.